مساء الخير عليكم، أنا يوسف من المحبة سنتر ومعايا الأستاذة ليديا. في حلقة جديدة النهاردة وأتمنى إن كنتوا تتمتعوا بيها. قبل ما نبتدي الحلقة عندنا شوية يعني حاجات هنقدمها لكم قبل ما نبتدي. بالنسبة للبرنامج بتاع الدايبر بتاع الأطفال، طبعا في في منظمة بتتبرع لنا مقابل إن إحنا بندفع مبلغ بسيط، وليها طريقة معينة. فالطريقة دي بتلزمنا إن إحنا كل واحد يبقى عايز دايبر يسجل نفسه ويسجل اسم الطفل وسن الطفل أو المقاس اللي هو محتاجه. لو عنده طفلين لازم يسجل طفلين ويقول المقاسات. لو عنده 2 توأم يسجل الاتنين ويقول إن هم توأم. إحنا مطلوب منا إن إحنا نعمل الداتا دي ونرجعها لهم تاني عشان يعرفوا المصداقية. المرة الجاية هتكون في نوفمبر 20، وهي هتبقى مرة واحدة في الشهر. ممكن شخص يبعت جاره أو صاحبه أو قريبه ياخد ليه، بس شرط إن هو هيقول لنا كل المعلومات اللي موجودة في الأبليكيشن. لأن في ناس بيقولوا ما أقدرش آجي السبت ده أو كده، فالباب مفتوح إن الحد ييجي، بس ما فيش حاجة اسمها واحد ييجي تاني يوم أو متأخر ويقول أنا معلش كان ورايا مشوار، دي ما تنفعش. فلازم يكون نظام ولازم تكون متسجل. والمرة الجاية نوفمبر 20 في التطعيمات بتاعت كورونا الكوفيد هتبقى عند المحل عندي فاندربيلت اللي هتكون موجودة يوم الثلاث، وهتبقى في اللي هي الشط التانية اسمها ايه؟ البوستر شوت. هتبقى من الساعة 4 للساعة 7 ورا المحل عندي. ويوم السبت اللي بعديه من الساعة 12 للساعة 2. وفي نفس الوقت يوم السبت هتكونوا في كرايست لوثران تشيرش اللي هي رحناها قبل كده 299 هاي وود لين. هتبقى من الساعة 10 للساعة 12 يوم السبت الجاي. وهيكون عندهم ناس من سناب، وهيكون في فواكه وخضار بيتوزعوا هناك. يوم الخميس الجاي من الساعة 6 للساعة 7:30 مع المحامين بتوع فاندربيلت هيبقى عندنا سؤال وجواب كيفية إنك أنت تبتدي بيزنس أو تبتدي حاجة، يعني سواء جروسري ستور أو سواء تباكو أو سواء أي نوع من أنواع البيزنس. وممكن يساعدوك إنك أنت لو عندك مشكلة يساعدوك يعرفوك تعمل إيه، أو لو ينصحوك بالأوراق اللي تقدمها أو اللي تكون جاهز بيها اللي تنفعك في سواء LLC أو الكوبريشن بتاعتك. الحد الجاي هكون أنا والأستاذ أشرف، والموضوع الأساسي هو قصة $600 اللي هي لازم يتبلغ عنها الضرايب وكده. هشرحها لكم وهشرح لكم تفاصيلها. فدي يوم الحد الجاي. يوم السبت نوفمبر 7 هيبقى في المكتبة العامة في يوم كامل لطلبة ثانوي من الساعة 10 الصبح للساعة 3. هيكون فيها الم... آه، ال... ال... كل الأسئلة وكل الإجابات للي رايحين جامعة أو اللي عايزين يروحوا الجامعة. هيكون فيها محاضرات، هيكون فيها غدا، هيكون فيها مجموعات مع بعض معاهم حد مسؤول وحد فاهم بيساعدهم. هيساعدوا في الريزوميه والاس اي. ولو الأولاد عايزين يتصوروا فيقدموا الحاجة بتاعتهم والصور بتاعتهم وكده، ممكن ياخدوا الصور بتاعتهم، بس طبعا يستحسن إن هم يبقوا يعني لابسين بروفيشنال. ويعني اليوم ده هيبقى يوم طويل على الأولاد من 10 ل3، بس اللي محتاج مساعدة دي أحسن حاجة، هيقع مع كذا واحد من اللي هم متخصصين، وهيبقى يوم كويس للكل. النهارده كان في خبر وفاة مدام مارسيل. ربنا يرحمها ويعزي الكنيسة ويعزي أسرتها. معانا النهارده مس
إبريل هاريس جاكسون، وهي هتكلمنا عن الوصية. والوصية طبعا هنا غير مصر متنوعة وكتيرة. هي اتخرجت من جامعة تينيسي في نوكسفيل، وبعديها دخلت كلية الحقوق أو مدرسة الحقوق بناشفيل. على فكرة جامعات الحقوق بيسموها مدارس، يعني مدرسة الحقوق، لأن هي بتبقى حاجة واخداها بعد بكالوريوس. يعني تبقى عارفين إن الحقوق هنا غير مصر خالص، غير الأفلام بتاعت مصر. هنا 4 سنين تعليم عالي، وبعدين اللي بيخشها بيبقى فيه ليها امتحان كبير، وبياخد 3 سنين، وأغلبها بتبقى مدارس حقوق مش كليات. هي طبعا أول خبرة ليها على حسب ما هي قالت إنها كان عندها يعني حتى حاجة في عيلتها على المشاكل القانونية لكبار السن، وإزاي تتحل، والتوعية وشرح المواضيع للناس كبار السن، وإزاي المشاكل اللي تتحل والكلام من ده كله، بالذات مشاكل الميراث والأملاك وإزاي تتفض، وخصوصا لما يكون في شركة والكلام من ده كله. هي كمان في مكتب اسمه مكتب النعمة لكبار السن، وبيقدموا خدمات قانونية لكل كبار السن في المجالات دي، اللي هي المجالات اللي ليها علاقة بالأملاك والفلوس والستوك والكلام ده كله. متخصصة في التقسيم الميراث من خلال المحاكم، بتساعد وتعتبر مساعدة في نقابة المحامين في ناشفيل، ومتخصصة في تقسيم الأملاك، ومتخصصة في حاجة تانية اسمها بروبات كورت. ده نظام مش موجود عندنا. ده لما بتكون في خناقة في ميراث، أو واحد معترض على حاجة، أو ده خد حاجة ناقصة حاجة كده، بيروحوا المحكمة. فدي الحاجات دي بتاخد وقت في المحكمة، وهي متخصصة في المواضيع دي. فنرحب بيها، وهي هتبتدي الحلقة. لو أي حد عنده سؤال أو عنده أي استجواب أو أي حاجة، ابعتها لنا وإحنا هنقولها لها في آخر الحلقة. أتمنى أن الجميع يستفيدوا من هذه الحلقة. حلقة كويسة كلكم بتسألوا عليها وخصوصا بعد كوفيد 19 في ناس كتيرة اهتموا بالموضوع ده. Welcome Miss April Harris Jackson. Welcome to our program, and you may start to introduce yourself and enrich us with some information. Thank you, and thank you for having me. So I was asked to come on and kind of address estate planning. I know that when Lydia and I were talking about estate planning and wills, we kind of had this misconception that, and this is common with a lot of people, when we talk about estate planning, we're thinking in terms of wills and probate, but really for somebody that is doing estate planning as their primary practice area as an attorney like me, estate planning is really a lot more than just who gets your belongings when you pass away. The state of Tennessee has rules about who gets your belongings when you pass away. هي بتقول طبعا أهم حاجة حتة تقسيم الأملاك، وإن يكون عندك وصية للموضوع ده، وهي متخصصة في دي. وبتقول إن في ولاية تينيسي ليها قوانين علشان المواضيع دي تمشي يعني. And so when you're talking about an estate plan, we're talking about both making sure that you are cared for when you are alive, and also making sure that your family is cared for when you pass away. هي بتقول لما تيجي تعمل عملية الوصية وتقسيم الأملاك، لازم تعملها وانت حي أو وانت بكامل عقلك، ولازم تبقى عارف مين اللي هيروح له إيه، والتقسيمة تيجي إزاي بالنسبة لأسرتك أو للناس اللي أنت بتحبهم، حتى لو هم مش من أسرتك يعني.
The goal is to meet your the ideally we are working with you to meet your goals for both while you're alive and should there be an emergency, and also to benefit the people that you care about, taking into consideration all the factors that happen during our lifetimes. هي بتقول إن هي لمّا بتشتغل مع حد، بتشتغل معاه علشان توصل على أحسن حل بالنسبة ليه اللي هو عايزه، وبالنسبة للناس اللي هيستلموا الحاجات دي إزاي تبقى الحاجة منظمة ليهم، وإزاي يعني ما يبقاش فيها مشاكل. So نعم. caring for you while you're alive means making sure that there is an emergency plan in place for if you had, the example that I always tend to use is if I'm in a car accident and am placed into a medical coma. What decision should my husband make for me while I'm in that coma? So having other people available who can make decisions for you and know what decisions you would want to make. النقطة دي مهمة. هي بتقول برضه جزء من اللي بيتكتب في الوصية، الاهتمام بيك، يعني افرض وأنت حي كمان، يعني ممكن مثلًا شخص حي وبصحته كويسة جه في حادثة، وفي خلال الحادثة دي جات له كوما، يعني فقد إن هو يسمع أو يفهم أي حاجة، ما بيبقاش ما مش قادر يعبّر عن نَفْسه، فمين اللي هو من العيلة يقدر يتكلّم بالنيابة عنّه؟ And that would cover up to and including any end of life wishes that you would want. Keeping in mind that those end of life wishes may change as you get older. The decisions that a 25-year-old may make are very different than what a 55-year-old may make or a 95-year-old. هي بتقول طبعًا بتهتم إنّها تغطّي كل حاجة أنت ممكن تكون هتحتاجها، بس بتقول إن طبعًا احتياج الشخص اللي عنده 25 سَنة غير احتياج الشخص اللي عنده 55 سَنة، غير احتياج الشخص اللي عنده 95 سَنة. كل واحد بيبقى عنده تفكير لوحده، وبيبقى عنده احتياج لوحده أو عطاء مختلف عن التاني. Go ahead. And so that what we call that is incapacity planning, and that is done through making sure that you have powers of attorney who can make both healthcare decisions and financial decisions for you and really take over in your place if that were needed. هي بتتكلم عن أنت لو حصل عندك أي مشكلة، الشخص اللي هو بعديك أو الشخص اللي هو هييجي بعديك ده ممكن ينفذ كل الحاجات اللي أنت كنت عايزها أو اللي أنت بتحبها أو اللي أنت كنت طالبها يعني، بس طبعًا لازم تكون دي حاجة مكتوبة علشان تتنفذ. Go ahead ma'am. Thank you. And I'm not sure if it's been posted yet, but I have also included a resource, which is the Advanced Directive for Healthcare. So this would be a document that is either notarized or witnessed by two people that would tell your family or your close friends what decisions you would make if the doctors in an emergency situation determined that you were not going to get better with their care. أوكي. هي بتقول يعني في بعض الأوقات أو هي لمّا بتعمل الطلبات بتاعة الناس، بتعمل لها إمضا أو بتجيب 2 من العيلة يمضوا، على أساس لو الشخص حصل له حاجة يبقى الناس دول يعني شهدوا على الموضوع ويقدروا يوصّلوا الحالة للدكتور. وعلى فكرة هي ذكرت إن برضه اللي من ضمن الحاجات اللي بتخش في الحاجات دي، اللي هي المصاريف الطبية المصاريف اللي هي الطبية أو مصاريف الأماكن اللي هو استعملها وهو مش في كامل قواه العقلية يعني. We also want to make sure that we're planning for really the rest of your life and making sure that you have either
adequate resources or plans to access resources. Those may be financial resources or in terms of time and caregivers, people who can assist you should you need someone to drive you to the doctor or pick up medication or just take over some of kind of the incidental things that we all do should you need it. هي بتقول البلان دي أو الوصية دي بيتكتب فيها حاجات لمُدَد طويلة، يعني ممكن توصل لحد مثلًا لو أنت كبرت وتعبت، مين اللي يودّيك للدكتور، تروح مين اللي يساعدك في الحاجة الفلانية، مين اللي يساعدك في الحاجة الفلانية، يعني اللي هي بتقوله إن هي الوصية بتبقى على أي حاجة في حياتك بالذات لمّا تكبر أو بعد وفاتك، فالجزء الأولاني بالذات لمّا تكبر دي حاجة، وبعد وفاتك حاجة تانية. So the second piece of estate planning, in addition to incapacity planning or making sure that there's somebody to take over um, for you should you be unable to act, is then that second um, post death planning. And that is where we talk about wills and trusts. تاني حاجة تتكلم عليها هي في حالة الوفاة، وإيه الأحداث اللي بتحصل ساعة الوفاة. Go ahead. So, so usually for most people, their goal is to make it as easy as possible for their family to get resources once they have passed away. هي بتقول في جميع الأحوال بيحاولوا يخلّوا الموضوع سهل ساعة ما ييجوا يحتاجوه، يعني مثلًا شخص اتوفى عايزين مصاريف هنا مصاريف هُم بتوضّحها هي في الوصية، عشان في حالة لمّا ييجي استعمالها تبقى الأمور واضحة ما فيهاش حاجة غموض أو حاجة مش مفهومة يعني. One of the first things that I encourage all of my clients to do is first you have to get comfortable. Even if you're a little uncomfortable, you have to be willing to talk about your own death. هي أول حاجة بتقول إن الشخص لازم يكون مستريّح إن هو بيتكلّم عن وفاته والتجهيز لوفاته والحاجات دي كلّها. In America, that's something that people are understandably reluctant to do, but that is one of the very first things that you can do to make this process easier on your family. It is inevitable for all of us. بتقول في أمريكا الناس فاهمين الموضوع ده وعارفين إن ده بيساعد بإنه بيسهّل الprocess أو بيسهّل الحاجات تمشي بسهولة دون الرجوع لمشاكل وكلام من ده. Go ahead ma'am. I've had people call me immediately after someone passes, someone that they love passes, and said, "What do I do now?" And the answer is usually, I'm an attorney. What you need to do is, talk to your local funeral home or cremation service, whatever those final arrangements are going to look like. Okay. أول حاجة الناس بيقولوا عليها اللي هم الورثة يعني بعد الوفاة بيتصلوا بيها ويقولوا لها إيه الخطوة اللي جاية، إيه اللي نعمله، فهي بتقول لهم يعني أول حاجة اتصل بالfuneral home أو يعني بتاع الحانوتي وشوف الترتيبات واتصل بالحاجات التانية اللي هي يعني زي العادات والتقاليد بتاعتكم، ودي المرحلة الأولى يعني. So, Go ahead. so having your family know what your wishes are in that regard is also an important part of planning and giving them peace of mind as to what those immediate steps are. I've also included a resource that I think Lydia is going to post that is like a planning
document that you can copy and insert your own wishes into. اوكي. هي بتقول بعد كده يعني بخلي العيلة على علم بكيفية ايه اللي يحصل بعد الوفاة وايه الحاجات الخاصة اللي تخصهم، وبتبتدي تشرح لهم يعني الوضع ايه بعد الوفاة. Go ahead, ma'am. So after you've got that piece taken care of, the next part is, or at least you're going to talk about that usually as part of an estate plan with an attorney. Even if you're not working with an attorney, please talk to your family about it anyway. And then the next piece is really structuring how you want things to pass when you die. Like I said, Tennessee does have rules about what happens to your assets when you pass. When you draft a will, when you write a will with an attorney, what you are doing is you are either confirming the state's plan or you are making changes to it. المفروض ان العائلة بتبقى عارفة ايه اللي بيحصل وايه الموضوع. بتقول ولاية تينيسي فيها قوانين ممكن تطبقها في حالة الوفاة، لكن لو في وصية أو كده ممكن تستخدموا الوصية دي أو تروحوا لمحامي يستعملها إنكم تمشي على قوانين الوصية اللي هي مكتوبة. Under a will, or under Tennessee state law, your belongings will go to whoever your closest relatives are. So your spouse and your children, if you have them. They don't automatically go to your spouse. Lots of people think that that's the case, but if you're married with children, your children also get a share. اوكي. قانون تينيسي بيقول إن الأملاك بتروح للزوجة، بس برضه هو لو عنده أولاد تروح للأولاد، بيبقى ليهم جزء من الملكية دي. Go ahead. They can also, your assets can also go outside of the plan you've put in your will by naming beneficiaries to, especially we see this in terms of retirement accounts where you may have named a beneficiary, life insurance policies have a beneficiary. You can put a beneficiary on your bank accounts. ممكن تخرج عن الوصية العادية وتخلي فيه واحد يكون مستفيد عن حاجة من حاجة معينة من أملاكك، أو حتى واحد يكون مستفيد من حسابك اللي في البنك. يعني طبعا هي بتتكلم على اللي من غير العيلة. يعني لما بتكتب الوصية ممكن تخرج، يعني ممكن تقول اللي أنت عايزه يعني فيها الحاجة اللي أنت تتمناها. Go ahead, ma'am. Unless your will specifically includes your real estate, your real property passes outside of your will, and that automatically goes to the people either named in your will or the people who get it under Tennessee law. Okay. بالنسبة لو عندك أملاك يعني بيت أو حاجة زي كده بس مش مكتوب في الوصية، ده ممكن يروح للناس اللي مكتوبين في الوصية أو يمشي على طريق القانون بتاع ولاية تينيسي. Go ahead, ma'am. In Tennessee, we do not have to go to probate court with every will. Sometimes the assets that are being passed are not large enough to warrant going to probate court. We can pass them in other ways. One example of this is married couples. So if you and your spouse hold joint bank accounts, you own your real estate together, both names are on everything, we would not need to go through probate at the first death. Okay.
هي بتقول لو في ناس يعني في بعض حالات في بعد الوفاة أو حتى لو الوصية موجودة، سهل إن هم يتعاملوا بيها على أساس إن مثلًا لو واحد ومراته وهو حسابه على البنك وهي حسابها على نفس البنك، البيت ما هي اسمها على البيت وهو حسابه على البيت، كل حاجة الاسمين موجودين، فدي سهلة تتحل بحيث إن هم ما يروحوش للprobate court. الprobate court دي أنا قُلتها في الأول، دي اللي هي لمّا باللغة العربية بتاعتنا لمّا النصايب كلّها تتجمّع وما فيش حد عارف يحل، فلازم تروحوا المحكمة ويبقى فيها حل من القاضي. Go ahead ma'am. Um, in Tennessee, and in most places in the nation, if you own a business, you want that you share with other people, you will want to make sure that you have a very clear statement of what happens if one of the owners pass away. Do they get bought out? Um, do they does their family inherit that share of the business? That's one thing that gets tricky. بتقول في ولاية تينيسي برضه بيبقى في ساعات مشاكل، الناس اللي عندهم business وخصوصًا لو شركاء، لازم يكون عنده فكرة أو يوصّل الفكرة دي للي هم الورثة أو الناس اللي في الوصية، عشان لو ليه شركاء والّا حاجة هو هياخد النصيب بتاعه والّا هيعملوا إيه والّا مين اللي هيوصّلها. ف يعني الحاجات اللي إحنا الصغيّرة دي ساعة الوفاة بتكبر وإحنا كُلّنا عارفين وحصلت حاجات مماثلة كتيرة في المجتمع بتاعنا يعني. Go ahead ma'am. Um, if you do end up in probate court, um, Tennessee has a fairly streamlined process for that. Um, but you do want to hopefully have a will, at least for many people, depending on their family structure. You cannot disinherit your spouse or your minor children. But sometimes we have, for example, blended families or second marriages after the passing of a first spouse. And there may be reasons why we want to structure the estate in a different manner than just the way that the law has written it. هي بتقول القانون بتاع الprobate ده اللي هو لو أنت هتروح المحكمة، المحكمة نفسها ليها قوانين معيّنة ولازم هيتّبع الكل. طبعًا من ضمن الحاجات الأساسية إن الزوجة والأولاد اللي هم تحت the minor kids under 18 or under 21. 18. 18 والأولاد اللي هم تحت ال18 سنة بيبقى ليهم حقوق ما تقدرش تتاخد منهم لأن دي حاجات أساسيات. Go ahead ma'am. The other thing that you may want to address in an estate plan is we use trusts to, like you said, children who are under a certain age. You may not want to let them have everything when they turn 18. You may want to put an age on it, 25, 30, depending on what those assets are. We also use trusts in certain situations where there may be families that don't get along, or for individuals who have disabilities, or they might have mental illness that is debilitating, or substance abuse issues. It's really a kind of a holistic look at the family, and I like to say we hope for the best and we prepare for the worst. And so having levels of, if this happens, then what? Let's build in the next layer. النقطة دي مهمة. هي بتقول إن طبعًا في الوصية أنت ممكن تكتب الأملاك أو الميراث لأولادك
ممكن تكتبها لسن معين، يعني مثلا ما يقدرش ياخدها غير 21 سنة، ما يقدرش ياخدها غير 24 سنة، ما يقدرش ياخدها غير 30 سنة، أو تشرح ظروف معينة في حالة إن هو ياخدها لازم يعمل كذا، حاجات زي كده. طبعا بتقول برضه بيبقى في مشاكل إن حد عامل وصية لأولاده، وأولاده دول مثلا حد منهم يعني عنده مشكلة عقلية، فده هيتعامل معاه إزاي؟ أو ياخد حقوقه إزاي؟ أو واحد بياخد مخدرات، يعني لو في ابن والده توفى وليه ميراث وهو بياخد مخدرات، ده هيدمر الميراث في يوم. فهنا هي ممكن يعني المحكمة بتتدخل، طبعا الورثة التانيين ممكن بيبقى ده سبب إن هم يروحوا المحكمة أو يكلموا محامي ويحاولوا يشوفوا حل للقصة دي. Go ahead, ma'am. So I think that is the bulk of what I have. I know there are usually a lot of questions around this, so I will kind of turn it over for any Q&A that we may have. Okay. Well, speaking of the drugs and some psychological issue with someone and he get inherit. Let's talk about the person get whatever depressed or any type of psychological reason. Mhm. Why does the court allowed him to get all the inherit, or allow someone to take care of him to control his inherit, or how his inherit will be different than the other sibling, for example? So unless there is an existing court order, if probate is opened and there's no existing court order that says he or she should not be given this money, and that's usually through a conservatorship, or obviously if the person was under 18. If there's nothing already in place with somebody else making their decisions, then the court is in all likelihood going to give them that money, which is why it's important to have, something set up, because you can do it in your estate plan that says, so and so has to submit to drug testing, or so and so, as long as they're on this treatment plan, or they don't get the money, somebody else will control it for them. Okay. السؤال بيقول كنت سألة لو واحد عنده حالة نفسية أو يعني ما يقدرش يتعامل بالمعاملات اليومية وليه ميراث، فهي قالت لو المحكمة ملهاش أي حاجة سواء ليه أو للي عنده 18 سنة، المفروض إن بيبقى في شخص بيتولى الناس دي ماشية إزاي والحاجات دي كلها، يعني علشان يعرفوا إيه اللي موجود أو يعملوا كنترول للفلوس، يعني إنها ما تتصرفش بسرعة. Can you explain real quick what conservatorship is real quick? Yeah. So a conservator is someone who is appointed by the court to make decisions for someone else. And that's the easy answer. الكلمة conservative ديت اللي هي زي الوصي، الحكومة بتعينه الوصي على أساس إن هو يراقب الطفل أو يساعد الطفل أو كده. I have a question for you. Let's say somebody want to make a will. So he will start by himself and should include his wife and then his kids and then his estate and his wish, just in case this and that. This is the normal will.
Right. So when we look at making a will, we want to consider, you know, for example, does he want his wife to be maybe he wants his wife to get everything before his children do. But does he want his wife to actually carry out the administrative portion of it's easier when it's the wife. It's a bit more complex if it's let's say that the wife has maybe passed and the children are inheriting and there are 4 of them and one of them does not get along with the other 3. Mm-hmm. Or the wife maybe has some kind of medical issue, and so there is a reason that the brother is actually going to handle the organizational pieces of carrying out the will for the wife. Even if he's not in the will from the start? Normally you're going to be carrying out the will as written. If you get to probate court and somebody doesn't want to serve as executor, we can work around that. As long as the family is in agreement, we can work around most things. Okay. أنا سؤالي كان فيها كتابة الوصية بيبقى مثلا الأب بيكتبها بيدي لزوجته وبعدين الزوجة للأولاد وبعدين الأحفاد. فلو حصل أي مشاكل في الوسط بين الاتنين فهي قالت إن يعني مثلا لو الزوجة عندها مرض أو عندها حاجة أو كده أو ساعات الأولاد بيبقى مختلفين مع بعض، فقالت يعني هي بتبقى ممكن يرجعوا للقانون أو ممكن بتتقسم على الوضع اللي فيه. لو في بقى مشكلة كبيرة ممكن مثلا زي أخو الزوج يتدخل وده عن طريق المحكمة وكده. Another question. Let me Go ahead. clarify what you just asked a minute ago. Okay. Because sometimes people think you write a will and then it's done. And that's not the case. You should be reviewing your will periodically. So for example, we usually say when there's a significant death of somebody who's included, if there's a significant diagnosis, if someone becomes divorced, maybe if there's an addition to the family, maybe somebody got married or had a new baby, those are all or just kind of your lifestyle changes. Maybe you've gained a lot more assets that we want to make sure are covered appropriately. But you do need to be reviewing your will. You don't necessarily need to be changing it, but at least making sure that it still meets with your existing wishes. Okay. هي بتقول الوصية لازم الشخص يرجع لها كل مدة لأن بيكون في تغيير، ممكن وفاة حد، ممكن طلاق حد، ممكن مرض حد، ممكن أولاد جديدة، ممكن حاجات كتيرة، أملاك جديدة. فاللي بيعمل وصية الوصية بتاعته المفروض كل كم سنة تتجدد أو تتفاف فتبقى يعني زي update. One other question, if you don't mind. Of course not. Let's say we all over here is Egyptian, and some of them, or some of our community, they have inherit in Egypt and all that. Mm-hmm. I believe, but I need to get the clearance from you first. This has nothing to do with this. In other words, if he wrote a will in the United States,
This is absolutely has nothing with what you have in Egypt. So your will in Tennessee, when you pass away, your residence controls where your will is probated, at least in the United States. So you would want to talk to an attorney in Egypt to make sure that you could transfer your property appropriately in Egypt. But if all of your property is here, then it's going to be probated or transferred here. Okay. Another question in the same area. Single person in the United States, let's say in Tennessee. Do you want to translate what you? خلينا أقول. Single person in Tennessee and die, just without will, without anything. Is his family in Egypt entitled to something? And if yes, how they can collect it? Okay. So just so I understand, so a single person, no children, no spouse, the parents who would inherit are in Egypt. Yes. So the parents being in Egypt is not a problem. It's easier depending on what the assets are that need to be transferred. So if it is money in a bank account, they can probably use a power of attorney to have somebody else collect that for them. It kind of depends on what the assets are and what their ability to travel, who they have that they trust in the area that their child lived in. Okay. هو السؤال الأولاني أنا آسف ما قلتوش لو واحد عمل وصية يعني لازم يراجع الوصية تاني ويشوف لو في تجديد أو في أبديت. السؤال اللي أنا سألته إن لو في واحد لوحده سنجل ومات توفى، فهي قالت والده ووالدته ليهم الحق، بس دول لازم يعملوا حاجة اسمها باور اوف اتورني، إن هما بيجيبوا محامي ويدوله التوكيل إن هو يعمل الحاجات دي. Another question, if you don't mind. A person did a will, and in the will, let's say he got money in the stock market, and later on he lost everything and he got heart attack and pass away. Is the lost, which is maybe became with a minus, has to be subtract first from the people who will be in the will? So debts, unless someone, so in the case of the stock market, if in the case of the stock market, if he doesn't have anything in his brokerage, then nothing else is coming out. I think what I hear more often is I got a credit card bill or I got a hospital bill for my deceased loved one. And what people need to know there is that unless you are a co-signer on that bill, you are not responsible. They can take it out of the estate if there are funds, but you are not responsible. Okay. السؤال لو واحد مات ويعني خسر فلوسه، أو هي طبعا وضحتها أكتر لو واحد عليه ديون هنا ولا هنا،
طالما ان اللي مكتوبين في الوصية مش مكتوبين كأنهم معاه او هم مسؤولين عنه، فهم ما فيش اي حاجة عليهم. بس طبعا الحاجة بتيجي على الوصية، على الاملاك الخاصة الاول، فدي نقطة مهمة. عندك سؤال؟ Yeah, so kind of in the last couple of minutes, April, can you discuss the intake process for folks? I know you gave us the link for Legal Aid Society, but also if folks want to come and speak to you about creating a will or a power of attorney or services like that. Of course. So my firm is Graceful Aging Legal Services, and our website is www.galsnashville.com. That's GALS Nashville.com. You can actually book an initial call there. You can complete our estate planning questionnaire online from our resources page. Or you could go to our contact page and just contact us from there. And that is kind of how we start the process, either with a call or some other type of contact. If you prefer to use phone, our phone number is 615-846-6201. And of course, we'd be happy to talk with anyone who's interested in estate planning. We also handle probate and conservatorships and TennCare or Medicaid matters. I would encourage anybody to check out our blog. That's, we want to be a resource, whether it's something that we can help, that you need a lawyer for or not. So our website is kind of the hub for that. And so we hope that if you're needing an attorney or legal advice for whatever reason, you'll kind of give us the chance to be that resource. Well, we are. You want to translate? Okay, never mind. هي ادتنا العنوان بتاعها والذي حطيته على الويب سايت، وادتنا نمرة التليفون، وطبعا هي مديانا كذا مكان ان احنا نتصل بيهم، او ممكن حد يتصل بمكتبها عن طريق التليفون او عن طريق الويب سايت بتاعهم. وبتقول ان في ابلكيشن ممكن تملاه، ده يبقى بدايه ان احنا نتعرف على ايه اللي انت عايزه والحاجه اللي انت عايزها. Anything else? Well, thank you very much, Miss April. We really learn a lot, and I should encourage many people to do the will, but I have to encourage myself first. So in a pinch, you can handwrite a will all in your handwriting, but it does require 2 witnesses to come to court. So, well, I already have witness over here with me, if you know what we're talking about. Right. Well, thank you so much for having me. You're welcome. It's not what's in it. It's the person has to stand up and go say, "I will do this now." Mm-hmm. This is the will of the will. Right. If I may say. Thank you, ma'am. You have a good day. Thank you so much. Have a good evening. You too. Bye bye. في نهاية الحلقة النهاردة عايز أعيد الحاجات اللي قلناها الأول. هي كان معانا مس إبريل، والحقيقة اللي هي كان بتتكلم عن إزاي يكون الأملاك اللي عندك إزاي تحميها، أو إزاي تحولها لأسرتك، إزاي تدي. هي كل الموضوع ان لو انت عايز تعمل وصية، اعمل كل الحاجات اللي عندك، اكتبها واديها لهم وهم يساعدوك فيها. وفي مكان تاني برضو ليديا نزلته اللي هو Legal Society Aid، برضو بيساعدوا فيها. الحاجة المهمة انك كل 2-3 المفروض، او لما يكون في تغيير في حياتك، المفروض انك تروح وتغير في الويل دي،
لأن لو حصل إن أنت عملت تغيير وحد لا قدر الله توفى، التغيير ما بيمشيش على الوفاة، فبيبقى اللي في الوصية هو اللي بيمشي، والحاجة اللي جت تانية دي بتمشي بالقوانين. السؤال اللي كان مهم إن إحنا سألناها وده يعني أعتقد يهم ناس كتيرة. لو حد هنا مثلًا وحتى لو متزوج وعنده أولاد في مصر، أو عنده والده ووالدته في مصر ولا قدّر الله اتوفى أو أي حاجة، القانون بيحمي يعني الوالد والوالدة أو الزوجة اللي هم في مصر، بس لازم هيعملوا توكيل لحد ويساعدهم في الفلوس دي، ودي حاجة مش وحشة بدل ما بيخسر كل حاجة. بس طبعًا أتمنى إن الناس اللي هنا، مع احترامي يعني ربنا يدّي طولة العمر للجميع، إن هو يبقى معرّف أصحابه إن مثلًا الحساب بتاعه في أنهي بنك، الكلام من ده كلّه. لكن لو واحد عنده حساب في بنك ما حدّش عارفه، أو عنده box في بنك ما حدّش عارفه، طب ما ده بقى بالسلامة، ده ما فيش أي حاجة هتظهر عليه. ف موضوع الوصية ده مهم لأسباب كتيرة، وخصوصًا يعني ظهرت أهميته مع COVID-19، فنتمنى إن إحنا كلنا نعملها. التنبيهات اللي عندنا دلوقتي اللي هو موضوع الدايبر، ده لازم بالتسجيل على المحبة سنتر، وزي ما قُلت لكم دي شركة يعني إحنا بنتعامل معاها، في ناس متبرعين تبعنا بيدفعوا جزء للشركة والشركة بتتبرع بالباقي، وده هيكون يوم سبت في كل شهر. يعني هم ما عندهمش مانع، بس عايزين يعرفوا الحاجة دي رايحة فين وجاية منين، فلازم يبقى في تسجيل على التليفون على الويب سايت بتاع المحبة سنتر، والتسجيل فيه الاسم اللي مسجل، واسم الطفل، وسن الطفل، مقاس الدايبر اللي أنتم عايزينه. لو حد عنده 2 توأم حتى يقول إن دول توأم وأساميهم كذا. لو حد عنده يعني ولدين أو يعني طفلين أو أكتر بياخدوا دايبر، هيقول عندي فلان الفلاني بياخد مقاس كذا، وفلان الفلاني مقاس كذا، وفلان الفلاني. الموضوع موضوع تنظيم، مش موضوع أي حاجة. اللي هييجي يروح المحبة سنتر ويقول أنا نسيت إن كده مش هياخد حاجة، وما تزعلش، علشان يعني إحنا بنعلنها أهي وبنقول نتكلم عليها، فما ينفعش بقى إن واحد ييجي داخل ويقول لك أنا نسيت أو أنا مش عارف إيه، والكلام ده ما ينفعش يعني. دي نقطة تانية. طيب، في ناس بتقول أنا ما أقدرش آجي اليوم ده. يعني لو أنت ما تقدرش تيجي اليوم ده، ليك صاحب أو ليكِ صاحبة، ادّيها المعلومات وخلّيها تيجي بالمعلومات دي تطلب وتاخد الحاجة. بس هي المرّة الجاية هتبقى في نوفمبر 20 من الساعة 10 للساعة 12. طبعًا الكام أسبوع الجايين إحنا هنقولها، بس ما حدّش ييجي لو هو مش حاجز، مش هياخد حاجة وهيحرج نَفْسه وهيحرجنا. فدي نقطة مهمة. أنا مش عارف أنا وكلام من ده يتصرّف. يعني في ناس أصحابك كتير في الشغل يقدروا يعرفوا يعملوا حاجة على التليفون. في ولاد قرايبك ثانوي والّا إعدادي حتى ممكن يعملوا لك يسجلوها لك. فيعني لازم يبقى في مساعدة منكم الأول. يوم التلات الجاي ده عندنا Vanderbilt، اللي هو التطعيم، من الساعة 16:00 للساعة 19:00 بعد الضهر، وهيكون فيها البوستر اللي هي الشط الجديدة اللي هو الزيادة. هي فاندربيلت هتكون عندنا برضو من يوم السبت من الساعة 12 ل2. اللي عايز ياخد الاكسترا شات أو الحقنة الزيادة ده ممكن في المكانين دول يجي وهياخدها. آمم يوم السبت اللي جاي برضه، من الساعة 10 للساعة 12 هيكون في Christ Lutheran Church 299 Haywood Lane. هيكون برضه في عندهم تطعيم، وهيكون في عندهم الجماعة بتوع سناب لو أي حد عايز يملى application هناك، وهيكون معاهم فواكه طازجة وخضروات طازجة. يوم الخميس الجاي هنبقى لايف الساعة 6 للساعة 7:30 مع فاندربيلت المحامين،
ودي عن ازاي تبتدي البيزنس، ازاي تبتدي بيزنس، اسئله واجوبه. وممكن هم باستعمال القانون يساعدوك في حاجات كتيره، بالنسبه للمشاكل، بالنسبه للعقود، بالنسبه ازاي ايه اللي تخلي بالك منه وايه اللي يعني تحمي نفسك بيه. يوم الحد اللي جاي هكون انا والاستاذ اشرف. الاستاذ اشرف ما جاش النهارده، اعتذر، لكن انا شايف ان هو كان معانا على يعني كان بيستمع لينا. فالاسبوع الجاي هيبقى معانا ان شاء الله. وبالذات قصة $600 دي اللي هي مجننة كل الناس، هي على فكرة مش واضحة، وهي قانون احتمال هينزل في الضرائب بتاعت 2022. هي لسه ما اتنفذتش، ودي انا هشرحها بالتفاصيل الاسبوع الجاي، وهيبقى برضو في حاجات كتيرة وتعليمات كتيرة يعني هنقولها. السبت 7 نوفمبر هيكون في يوم للطلبة ثانوي اللي هم رايحين الجامعة، وهيكون من الساعة 10 الصبح للساعة 3 في الجامعة في المكتبة اللي هي عند هيكري هولو مول. البروجرام إعداد الطلبة لدخول الجامعة، هيدوم محاضرات وهيدوم غدا وهيدوم مجموعات عمل وهيساعدوهم في الريزوميه والاس اي. في بعض الأولاد لو عايزين يخلصوا الورق ويبعتوا صورة ليهم والكلام ده كله، يعني أنا يعني ممكن يبقوا جاهزين إن هم هيتصوروا كمان لو يحبوا. دي مش مانداتوري، دي لو الشخص يحب يخلص كل حاجته في اليوم ده معانا. أتمنى أن نكون استفدنا من مس إبريل. يعني في دلوقتي عنوانين معانا، اللي عايز يروح يعمل وصية يروح لهم. actually legal aid society عندهم ترجمة بالعربي، فلو أي حد عنده عايز يروح هناك وعايز ترجمة، هم عندهم ترجمة. بس الموضوع إنك أنت المفروض تتصل بالتليفون، تسيب اسمك وتليفونك وتقول لهم إنك عايز إيه، عايز تعمل ويل وأنت بتتكلم عربي. بعد يوم هم ما بيتصلوش أغلب الأوقات ما بيتصلوش في نفس اليوم يعني، عشان بس ما شعبنا بيبقى حامي شوية، ده ما اتصلش بيا، ده ما اتصلش بيا، كأنه قاعد مستني المكالمة يعني. هما بيردوا بعد يومين 3 وساعات 4 كمان، فخلوك صبور بس. وانت بتسيب الرسالة مكشور انك انت تكون واضح في الكلام. لو عندك ابن او ابنة في اعدادي او ثانوي، خليه هو اللي يقول الرسالة: انا فلان الفلاني، و رقم تليفوني كذا، ويتقال بالراحة، وبعدين انا محتاج كذا كذا كذا، وباللغة العربية او محتاج مترجم. شكرا لكم جميعا، والى اللقاء الاسبوع الجاي. نشوفكم على خير وسلام.